موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك. بجهود مجموعة فلسطين أبديت وجهود أخي حسين فراس تم توزيع 30 طرد غذائي في 3 مناطق مختلفة في قطاع غزة، جنوب خان يونس وغرب خان يونس ومنطقة الزويدة في المحافظة الوسطى. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. आपकी फराख दिलाना दियात के यहाँ का बहुत बहुत शुक्रिया। जाते भी हूँ हम कलामें शुरू। خمسة شكل دي 17 حاسة بالجرف. الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبيد نستقي من الردى ولن نكون للعدا كالعبيد لا نريد هنحط الجرحين ذلنا المؤمل وعيشنا منكدا جزاكم خير ذلنا المؤبدا وعيشنا منكدا لا نريد. بارك الله فيكم بل نعيد مجدنا التالي مجدنا التالي. أخوي حسين جزاك الله وبارك الله فيك. بارك الله فيكم وخلف يخلف عليك يا أخي. بشكر هذه يعني بعثوني إياها مساعدة وأشكرهم يعني وبارك الله فيهم والله يجزيهم كل خير ويكونوا نزلات حسنات. نشكر الأخ حسين بارك الله فيه وجزاها الله كل خير، ونطلب منها المزيد والمزيد للأخوة النازحين من غزة ومن وادي غزة ومن مجدنا وعهدنا واجب من الوفاء يهزنا عزنا غاية تشرف. أخونا حسين نتمنى يعطينا بالزيادة، لأنه والله ربنا يعلم الوضع في بلادي والله موجودين فيها، ربنا اللي يعلم. يرجع يدخلنا بخيام يدخلنا يعني أي حاجة بتبقى مسهل حاجة. بارك الله فيك يا أخوي حسين جزاك الله كل خير. قاهرا عدا موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك मानो कि तेरी जीत के काबिल नहीं हूँ मैं। والحياة والنجاة तू मेरा शौक दे, मेरा इंतजार दे في هواك